ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في يوميات مرمر. تحدي اللي النهارده على مكرونه، طبقين مكرونه، طبق مخلل، طبقين بطاطس وجيلي. كام جيلي؟ كام طبق جيلي؟ 6. معلش اصل هي واخده علقه جامده قوي النهارده الجمعه، يوم اجازتي، وقلبالي الدنيا وعامله لي مش عارف اقعد فين. قمت مخبطه خبطه كده في الكرسي، في دماغها وفي ايديها. معلش، محدش يدعي عليا يا جماعه، غصب عني على فكره. معلش، نقول بسم الله. بسم الله، بسم الله. معلش يا جماعة، عشانك مش عشان اللي انا بضربها من حمادة علقة مش هطلع اصور، ما عشان القناة برضه. عملت كده وخدت مسكن، ايوه، قلت نعمل فيديو عشان بس القناة اصلا واقعة وعايزين نشغلها يا جماعة. ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناة وتشجعوا سي حمادة على اللي عمله فيه. دي ناس مبسوطين اصلا انا عملت كده. كيك. عملت كده فيه ليه؟ عملت لك ايه؟ بنضف زي اي ست شقتي. عندي بطاطين يا جماعه بغسلها، ولقيت الشمس حلوه قمت مطلعه المخدات في الشمس وبغير الملايات ومغسلها الغساله اوتوماتيك، وعندي غساله عاديه دي شغاله. جه من الصاله بقى لقى الدنيا مقلوب ومش عارف يقعد على الانتريه ولا لاقي سرير. طب ما انا بنضف. ورجع من الصاله لقى الدنيا مقلوب، ما انا بنضف اعمل ايه؟ فضربني زي ما انتوا شايفين كده. ضربني واشتكى. حد يقول انا غلطانه لما اعمل في جوزي كده يوم اجازته؟ هقلب له الدنيا. طبعا. بدل ما يرجع يلاقي اكله سخنه حلوه ياكلها من الصاله، محضره له الفطار والدنيا هاديه ومشغله البخور، ولا يرجع يلاقي البيت زي ما انا عاملاه كده مقلوب. حتى الموقف ما يستدعيش ان هو يعمل فيا كده يضربني، ما انا بنضف البيت. معلش هل انا غلطانه يا جماعه؟ معلش. انا غلطانه انا بعمل كده بنضف يوم اجازته؟ لا طبعا. هو راجع من الصاله لقينا عامله الدنيا كده؟ طبعا. مين غلطان فينا بقى، انا ولا هو؟ لا انت. يعني كل ما يصيبنا الا لما كتب الله لنا. معلش يا جماعه، انا اسف على بشاعه المنظر، بس هو الزقه كانت بضمير شويه. زعلني في الغسالة كانت شغالة، فقمت اتخبطت في الزرار، قام الزرار دماغي قفلت زرار الغسالة من الخبط. ظالم برضه. يعني صح؟ الدراع ده من ايه؟ انا عارف. ناسي كسرت لوتولي ورا ظهري من الوقعه. لا لا، من الوقعه. معلش يا جماعة، انا هعتذر الفيديوهات الجاية ان شاء الله عشان انا عملت له تقرير طبي. الفترة الجاية ان شاء الله مش هنبقى فاضيين نعمل فيديوهات. يعني هنبقى في المحاكم وكده انا وهو، فقلنا قبل ما ننشغل في المحاكم والتقرير الطبي والكلام ده كله نعمل لكم فيديو تقعدوا تتفرجوا عليه لغايه ما نرجع لكم ان شاء الله بالسلامه. بس ادعوا لنا بقى، مش عارفين هنرجع سوا ولا هرجع لوحدي ولا هو يرجع لوحده. مش عارفين المحكمه هتحكم لمين بقى، للزوجه اللي شقيانه وقعدت تفحط الدم وتنظف الشقه بدل ما تجيب اسمها ايه اللي بتعمل الشقه بالانجليزي، هاوس كيبر، ووفرت له وانا قمت بالحاجات دي كلها. هشوف المحكمة هتحكم لمين، بس عملت تقرير طبي هيطلع بكرة ان شاء الله. هتقولوا الجيل الايه احتفالا الحمد لله ان هي وصلت لغاية كده، الحمد لله فضل ونعم. فانا احتفلت اللي انا لسه فيا النفس وفيا الروح. فالناس اللي قلقانه عليا حبايبي اطمنوا انا بخير. التليفونات اللي جايه على الواتس وعلى المانيتسا القلقانين
الحمد لله انا كويسه وبخير. طلع اطمنكم بس هتاخر شويه في الفيديوهات لغايه انا وما نشوف انا وهو مصيرنا هيبقى ايه. عارفه تاكلي يعني؟ اه يعني هي بتوجعك لما اعمل كده؟ لما اتك عليها كده توجعك؟ شوف كده جاب. بالراحه كده عشان كده بعد كده تحرمي. هي دي نتيجه اللي ملهاش اهل يدافعوا عليه، يدافعوا عنه. دي نتيجه اللي مالهاش اهل. انت شايفه كده يعني؟ بصوا يا جماعه ده جيلي بالكاس. بصوا الجمال بيترقص. جميل. نسيت اقول لكم المكرونه دي بالجمبري اتلبخت في الاصابه. بالله عليك يا جماعه اكتبوا لنا في الكومنتات مين اللي غلطان، انا ولا هو؟ ان هو يرجع من الصلاه يلاقيني قلبة الدنيا وبطاطين الشتاء بقى بغسلها وعندي غسيل وبغير الملايات ومطلعه كل المخدات كلها بره، يقوم متعصب عليا ومديني باليد وتقوم كتر الخبطه تقوم زقلاني في الغسالة. بس مش عارفه الاصابه دي جت منين انا ناسي. مش عارفه اكل، جيراننا شران منك لله يا بعيد، والتقرير الطب هشوف هيعمل ايه، هيشوف الحق مع مين يا جماعه. يلا عشان الفيديو ما يطولش على الناس. بصوا يا جماعه اكتبوا لنا في التعليقات مين الغلطان، انا ولا هو؟ ان هو يوم اجازته، ان هو يوم اجازته اللي مريح فيها من الشغل، ان انا يرجع من الصاله يلاقيني قلبة الدنيا كده وما لاقيش اي مكان يقعد فيه، ولا انا عندي حق بنضف الشقه. فاكتبوا لي بقى في التعليقات انا اللي غلطان ولا هو. وانا طلعت لكم فيديو واستنونا في كل جديد ان شاء الله في يوميات مرمى الراجل الظالم. مرمى. واستنونا في فيديو جديد ان شاء الله. معلش. وهنشوف التقرير الطبي هيكون حكم لي بايه، وهنشوف القاضي هيقول ايه، مين المظلوم وهيتحكم له ايه. وان شاء الله مش عارفين الفيديو الجاي ان شاء الله انا هطلع لوحدي ولا هو معايا، ولا يكون كل شيء اسمه ونصيب ومش هنكمل مع حتى لو ترجاني وبس رجلي انا مش هكمل على الاسلوب بتاعه ده. يبقى في تبادل حوار. ما ينفعش يمدوا ايدها عليا، لازم يكون في تبادل في الحوار يعرفني ان انا غلطانه وما تعمليش كده وبالراحه، ما توصلش الاصابات بالمنظر ده. وربنا ينتقم من كل ظالم ومن كل راجل ظالم بيمد ايده على مراته. تحت في الكومنتات انا اللي غلطانه ولا هو. لازم يكون في تبادل حوار بينا قبل ما يمدوا ايده عليا. والراجل مش ما بيمد ايده على مراته ده مش رجوله خالص، ده بيبقى معديم الرجوله. اللي بيمد ايده على مراته ده بيبقى عديم الرجوله. هو يعني يعني منك لله، منك لله يا ظالم، منك. وربنا ينتقم من كل ظالم بيثبت رجولته ومد ايده على مراته. وما ينفعش هتسكتوا ولا مد ايدي تاني؟ واستنونا فيديو جديد ان شاء الله. مع الف سلامه.